هاد الانستغرام ولا كيقولبنا هذا. لا لا، ساعة ساعه، وعنده ساعة كي لا، كانت كاش، لا، كنا كنديروا لايفات الاولين، كنتفوجوا السوايع وكيبقى يلاه عاود. انا عندي ساعه، ما عرفتش، يمكن انا اللي ندير لك المشكل. لا، possible، تقدر تكون. انا عندي ساعه في ال live. OK، des commentaires. حتى الوقت اللي كيطلع الفوق ما كيطلعش، كانوا كيطلعوا لك راه بقات ال live فيه. صح، ما طلعش، تقطع. Yes، يرجعوا الدراري ونكملوا على الموضوع اللي كنا فيه. الدراري اللي commentaires، اسمحوا لي، كي جاكم هادشي؟ كي جاكم هاد الهضرة اللي كتقال دابا؟ هادشي حسيتو، فهمتوا داكشي اللي خاصكم ديروا؟ live ناضي. خلينا نكملوا، ديك الساعة حلهم les questions. OK، انا كنتسنى باش ما يرجعوا، بين ما رجعوا. بزاف الدراري كيستناو ربما، لان les lives ديالي انا نادرا فاش كنهضر بهذه الطريقه، يعني ال live ديالي كيكون فيهم content، فغير صبروا، يعني ما تقلقوش. هاد ال live بغينا نصحوا باش ملي نعطيك ال content تعرف تخدم به، واضح؟ هذا هو الاساس. المشكل كاين في mindset اكثر مما كاين في المعلومه، ولكن كنواعدكم انا خدام دابا، كندير الجهد اللي اكثر مني. انا غتكون formation for free، يعني مجانا في يوتيوب. غنبدي نشط في يوتيوب، اول مرة غنكري يعني chaîne في يوتيوب، وغيكون في هذاك الشيء مستف، ها هو في ال e-commerce وفي ال blog، c'est bon، هذا وعد مني، يعني غنديرو، انا خدام عليه، غير صبروا عليا وصافي، هادشي اللي كاين. Top top، كنا كنهضروا على دابا غنهضر على واحد النقطه. هادشي ان شاء الله بغيتو يكون صراحة في service وكذا. دابا كما قلت، ملي كيكون 15% كنهضر معاك، خصك بعدا تجاوب معايا. راه انت ماشي جوجل جوجل وكتجاوبني في ال support، كان خصك تجاوب معايا، خصك تشرح لي علاش 15%. يقدر يكون المشكل مني، احتمال كبير، ولكن الا كان المشكل ديالك شنو خصو يكون؟ الدراري خدامين بلا عقود بلا والو la plupart، حتى الفلوس راه المهم هذا راه موضوع اخر عاود، راه مازال الدراري يطرحوا عليهم الضرائب كذا، هذا موضوع اخر في هذه النقطة هذه. ما نهضرش شي بعيد عليا، حتى انا ماشي خبير في هذا الشيء وهذا، ولكن راه عارف بلي كاين مشكل كبير تما غادي détecta مع الوقت. دابا انا اللي درت معاك 50% 50% وغنخلصك قدا، كنت مفروض عليك انك توافق على داك الشيء اللي اتفقنا عليه واللي كتروجو انت، واضح؟ Donc ملي خص تكون 15%، خص تقول لي المشكل يقدر يكون مني ويقدر ما يكونش مني. الا ما كانش مني شنو غيوقع؟ شنو خصك دير لي؟ ماشي انت دائما تربح ولا دائما تخلص ال service ديالك رابح انا ولا خاسر. وداك الشيء اللي اتفقنا عليه ما كانش هو اللي خلاني انا نكون خاسر، هذا ماشي عدل. هادشي غايجي، شوف، انا نتمنى يجي شي service يدير هاد النقاط، واضح؟ الا كان 15% غتخلص غير قدا ولا ما غتخلصش، والا كان 50% عاد غتبدي تخلص. هاد الشروط بغينا يكون في les services، وانا صعيب انهم يقدروا يديروها، واضح؟ واللي ناضي اللي غيدير، واللي ناضي اللي كيدير vraiment 50% هو اللي دينا. غير هنا كيكونوا واش مشكل في produit، مشكل في كذا، واضح؟ يعني خص تكون الامور واضحه. هنا في هاد ال point هادي، كنشوف زعما الا تزادت ال compétition في هذا الشيء وبعدنا على الخاصه، يعني الشخصي، وما بقى لعبنا في الخدمه، غتكون مزيان، غتمشي مزيان. وبالعكس راه l'écosystème هنا فاش غيزيان، وهنا فاش غيكثروا الدراري، وهنا النتائج فاش غتحقق، وهنا فاش غتزيد تربح انت. هذا منظوري. كملت. OK، نبقى معاك في هاد ال compétition اللي قلت لي، تزاد ال service، تزاد ال service زعما. لا، ماشي تزاد، بغينا شي service يخرج هاد اللقطه. ما ترخصليش في ال prix، غير خلي لي ال prix كما كان، ولكن لعب معايا في هذه القضيه، قول لي لا طيحت كذا كاينه. OK، top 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 top، good good. علاش؟ اذا انا ما دايرش خدمتي ما خصنيش نتخلص. Exact، فهمت، got it، باينة باينه، واضحه. علاش سولتك على ال compétition واش تزاد ال services؟ حيت الا جينا شفنا الحلوة ولا الكعكه ديال ال e-commerce راه ما فيهاش ناس بزاف حاليا. اشوف. شحال غيكون فيها كاع؟ شحال غيكون فيها ديال بنادم؟ راه ال market كبيره. شوف، راه هاد ال service غدا غتدخل شركة كبيرة راه غتفركت كلشي، واضح؟ غتدخل شركة من برا وغنبقاو حنا مدابزين غير بعضياتنا، وهذيك الشركة تدخل من برا غتخربقنا كاملين. Par contre باش نتعاونوا بعضياتنا ونزيدوا نخدموا باش تكون داك اللي يدخل غيصعب عليه يدخل معنا وغنتفقوا عليه وكذا. مزيان المغربي، مزيان المغربي صاحبي، راه. مغربي تخدم في المغرب وكذا، بحال كان مثلا تمشي لاسيا راه ما خداماش. كاين بعض الدول اللي ما تخدمش Uber، كاين ال plateforme تاع الدولة ديالهم. مثلا غير في تركيا هي طاكسي، كايناش Uber، الفلوس ما كتخرجش على برا، كتبقى في البلاد. نهضر على ال e-commerce في تركيا، هذا اللي عطيت هذا المثال، واخا تبعت الشركه، ولكن الشركة اللي حاكمه ال market نتاع ال e-commerce في تركيا تركيا Trendyol، داخل الامازون، داخل شركات كبار، ما ياكلوش معاها. هادشي هو اللي خصو يكون في المغرب. واضح، تكون داك الشيء قوي وكذا ومزيان تاع البلاد، فهمتي؟ مابقاوش حنا، لان من بعد كنشوف بلي الا دخل شي واحد كبير، يعني شي شركة كبيره، راه غتخربق كلشي. ما كنبقى كبير راه ما غتبقى تسوى والو. OK، كما قلتي في الاول، المشكل فين كاين هو take الامور personnel. كاين تبارك الله مثلا بحال ال service في المغرب، هذه شركة ماشي مشكل نقول سميتها، كاتيديس. هذه شركه، كاين كاتيديس، كاين شي شركة اخرى ما بقيتش عاقل على سميتها، سمحوا لي. كاين زوج شركات، وقيلا اوزون الا راني عاقل. هادو زوج شركات، mais كيفاش كنشوف كيفاش غاديين وكاتيديس كيفاش كتكبر وكذا، كنفرح صح، واخا انا ما عندي فيها حتى، كنفرح لان غدا تدخل واحدة اخرى ما غتاكلش. كلا السوق بالنقاوه، عمرو غتسمعوا يقول شوف مولاها، عمرو غتسمعوا يقول لك انا فلان ولا راه درنا فلان ولا راه كنديروا فلان ولا راه كندير الخدمه. الدق والسكات، كيوريك انه كيخدم 18 ساعه، كيوريك انه فازك ومازال كيهز الكارطون. هادشي هو اللي عجبني انا. هذاك c'est un exemple، هذاك الشخص c'est un exemple للدراري اللي خدامين، هذاك الشخص بالضبط. OK، top top. مثلا هضرت معاه مرة ولا زوج، موضوع بعيد على الاونلاين، ولكن ذاك الشخص انا بعداك هذاك انا بالنسبة لي هذاك هو اللي خص الناس تاخذ قدوه. OK، انا شوف، انا اللي كيبان لي هو خاصنا تحيدوا غير دوك الصراعات les personnelles، ما يبقاش داكشي personnel. هو شوف، الدراري كاملين زوينين، زعما ما انا مثلا نعاود نقولها، ما عندي مشكل مع حتى شي top top. مع حتى شي شخص، ولكن اللي ماشي زوين هو اللي كيدار، اللي كيديروا فيها الدراري، هذا هو اللي ماشي زوين، هو اللي ما خصوش يبقى. قادرين انهم يعني يبدلوا هادشي اللي كل واحد. top top. عندك شي touch مع ال e-commerce؟ فين خدمتي ال e-commerce؟ خدام دابا ال e-commerce. top. انا عارف دابا هذا الشيء اللي كنقول لك 15% وكذا راه عندي انايا، واضح. كان عارف، ما كنهضرش معاك عن فراغ، ولا يا عندي يا واحد قريب لي شايفها بعينيا، واضح. راه ما غنطيح حتى شي حاجه، كما كاينه 70% كاينه حتى هي كاينه حتى 15%، فهمتي؟ OK، في كاع الاسواق كتهضر لي، في كاع الاسواق؟ كلشي. كلشي. OK، top top. donc this is reality، باش ما يدخلش شي واحد معلومات اللي خاطئه يدخل. لا، كنهضر معاك، ن partager معاك l'écran، ما عنديش مشكل. top top، good، مزيان، هادشي اللي بغيت، هادشي اللي بغيت. لا، هادشي ارقام، ولكن ماشي اشكال، يقدر يكون المشكل فيا، واضح، ولكن راه كاينه. exact، كما قلت لك قبيله، خاصها تقال، لان هذاك ال e-commerce ملي غيبدي يعرف ديك ال 15% راها كاينه وراه يقدر يكون هو المشكل. هادشي هو اللي بغينا يكون واضح. ولا ما كانش هو المشكل، شنو غدير معايا؟ هادو زوج حوايج الا داروا راه غيعاونوا بزاف. exactly. وتا الا كان انا فيا المشكل خصك تعاونني نحلو. يا شنو كيبان لك؟ حيت انت عندك واحد la vision انت كتشوفنا كاملين، كتشوف اللي مزيان وكتشوف الخايب، كتشوفني انا فاش نقدر نكون، لان راه عندك تبارك الله دراية وراه كيفوت قدامك الالافات نتاع، ما نقولش الملايين، من الالافات نتاع البرودويات يوميا. donc انت la vision ديالك كبيرة علينا كاملين، انت كتشوفنا شنو كنديروا كاملين. yes، exactly. top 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 top، مزيان مزيان. من هضرنا على هاد النقاط هادو توضحوا بزاف ديال الحوايج، توضحوا بزاف ديال الحوايج. Normalement هادشي راه ما كيقدش يهضر عليه شي ناس اخرين، ما عرفتش، ما خاصو، ما كيبغيوش يهضروا عليه، ولكن شي خاصو يتقال، حيت هذا الهدف من هاد les séries اللي كيدار. شوف، يقدر يكون ما بغاش يتقال ويقدر يكونوا غير ما ردولوش البال. حنا نحسنوا الظن بالناس. ونقولوا normal، غادي ما غاتحسن الظن هو الاول. دابا ملي كتكون في المغرب وكتكون في وسط هذا الصداع غيبان لكش هادشي. ملي كتكون في وسط الصداع، ملي كتكون برا وكتشوف راه كيبان لك هادشي. exactly. الناس حدا كيفاش راهم خدامين وكيتعاونوا، كتشوف الخوت كيفاش راهم كيتقاتلوا. كيضرني في خاطري هذا الشيء، واخا ما عندي فيه لا ربح لا ربح. Okay، حيت كما قلتي راه كيضر écosystème كامل واكثر من ال écosystème، الدوله كامله. Yes, exactly، top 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 top. ارجع معاك دابا، نعاود نشدك عاوتاني ونرجع معاك ديك ال generation A اللي قلتي لي هي اللي بدات في الاول، ديك ال first generation ديال ال web. Okay، علاش ما بقيناش كنشوفوا دوك الناس اللي كانوا بداو من ديك ال generation؟ ما بقاوش. كاين، لا، كاين باقي كاين مساكن، كاين بعض الدراري اللي الظروف ديالهم هما اللي ما بقاوش ولا هما قرروا انهم ما يبقاوش. ولكن شوف، الله يحسن عون كل واحد زعما صافي. انا كنشوف باللي هادوك واخا ما بقاوش داروا اللي عليهم وما اكثر، واضح؟ يعني واخا ما بقاوش راه دابا كيحصدوا الاجر نتاع داكشي اللي داروا شحال. انا واحد من الناس اللي كان دائما فوق ما كنجبد شي واحد اللي حتى جبدت حسام الزاوي، جبدت شي واحد ولا زعما واخا نقول ديت من عنده ولا داكشي تقريبا ما بقيتش خدام به بزاف كاع، ولكن راه داكشي اللي لقيته راه هو اللي بديت به، هو اللي خلق، هو اللي خلاني نكون دابا. راه دائما غنبقى شاكر لداكشي اللي دار. Exact. انا جبتي دابا ال domaine ديالك، نبقى معاك في ال domaine ديالك ونسولك سؤال وجاوبني لي بصراحه. Normalement قلتي لي حسام الزاوي بادي قبل منك يعني. حسام الزاوي بادي قبل منك، مازال نتوما دابا في نفس ال domaine؟ لا، هو ما بقاش. Okay، هو ما بقاش، هو خرج من ال domaine، حيت شفت ما بقاش كي partager على ال AdSense. هو المهم على ما يبان، ولكن لا اظن، المهم ما عرفنا. Okay، normalement انت في ال level ديالك واش كيبان لك dépassيتي حسام الزاوي؟ شوف، هذا سؤال شويه ولكن غنجاوب عليه بكل صراحه. زعما انا ما عمره ما غنشوف العين طلع فوق الحاجب، كيبقى دائما هذاك الاستاذ ديالي، واضح؟ يعني مع احتراماتي ليه، ما غنقولكش ما كنتش كنعرفو ولا غنقول لك شي حاجه، ولكن هذاك السيد كيبقى دائما القدوة ديالي في هذا المجال، مع انه ماشي مغربي، جزائري، ولكن الله يعمرها دار صراحه، الله يعمرها دار. الناس الاولى اللي حلوا لي الباب ديالهم وعاونوني بزاف نتاع الحوايج، ما عمرو غير ديالو. Top top. Okay، top top top، good good، مزيان. شوف، راني عاقل على حسام ملي كان كي partager تا هو ديال، yes، كان كي partager تا هو ديال بصح. كان من دوك الناس اللي قلتي كتهضر ليهم قبيل. باقي كي partager دابا، باقي كي partager. Yes، mais نقص شويه، من الاول كان بزاف. Yes، كان بزاف. راه هادو اللي بغيت نرجع معاك ليهم، مثلا حسام الزاوي، شكون عندنا عاوتاني؟ قلنا سيمون لايف حتى هو كان من الاولى من هاد ال generation. شكون عاوتاني اللي جبد لي مثلا؟ شكون كان معاك؟ حتى هو، حتى سيمو، يعني كنهضر على رايي ديالي شخصي، يعني كشخص يشهد له التاريخ، يشهد له التاريخ. شوف، احب من احب وكره من كره، يشهد له التاريخ في الويب المغربي. انا واحد الشخص ما كنهضرش على السلبيات، انا دائما كنبغي نشوف الايجابيات. انا شخص ايجابي وكنبغي دائما نشوف الايجابيات، لان كل واحد فينا رانا عبد، يعني ناس كنديروا اخطاء ولا كذا، ومع ذلك انا حتى دابا ما كنشوفو دار حتى خطا. المهم كشخص l'impact اللي دار في الويب المغربي ما دارو حتى شي واحد. Top، واحد. مازال ما وصلنا باش نديرو داك الشيء اللي دار هو. السلام عليكم، هادشي اللي كاين. Okay، top top. شكون شخص اخر عاوتاني اللي كان معاك؟ كاين الدراري تبارك الله، كاين دابا كاين بزاف الدراري، ولكن كاين تبارك الله في domaine ات عده، ماشي غير في ال e-commerce. راه كاين ياسر وعزيز، كاين حميد امومان، كاين بلال الضيفي، حسام الزاوي، محمد اللي هو سيمو، كاين ايدي يحيى. المهم هاد كنقول لي partageاو l'info بزاف، ومازال كاينين اقلال. كاين دراري اللي تبارك الله، يعني هادو دراري قدام وعطاو، يونس قاسمي، كاين دراري اللي تبارك الله استفدنا منهم كاملين الصراحه. Top top top. Normalement باش نقول لك كاع السماوات، لان صعيب غنسى. حسن عنبار، هذا راهم من الركائز نتاع الويب. كنحترمو بزاف الا كنعرف ال level اللي كيلعب فيه والدق والسكات، هو ما عمرو ما غيجي كيقول لك راه كذا. المهم. Okay، هذه اللي بغيت في الراي ديالك دابا. علاش مثلا هذا كيجي partager معنا وكيقول لنا درت ودرت ودرت، وهذا ما كيجيش يقول لنا درت ودرت ودرت، مع العلم انه كيدير؟ رايك في هذه القضية؟ هو هذه النسبة كاينه، ولكن ماشي كبيره، صغيره، وما كتطفى. هذه النسبة كاينه وكانت دائما. كينبتوا وحدين وكيطفاو، هادو كتقلب عليه دابا ما تلقاهش. اللي كان كيدير هاد l'opération في 2019 ولا ما دابا ما كاينش، طفى، تقلب عليه حتى تفكر. شوف، راه ما كيديهم غير الصح من الاخر. فهمت؟ صواب، هذه واحد. راه غيتزيد، راه غيدخل واحد الناس واحد الوقيته، ولكن ما غيديهم غير الصح، هادشي اللي Exactly. شوف، انا نزيد confirmer لك هذيك القضية اللي قلت قبيلة ديال حاليا ما بقاش ال value. شوف، غنمشيو نشوفوا كاع الناس، ماشي كلشي، ولكن القيمة ديال داك ال value اللي كاينه دابا ماشي اللي كانت من قديمه. انا مثلا ملي دخلت الويب كنت كنتعلم من الناس اللي قدام، هما اللي كنت كنشوف، كناخذ من عندهم فكرة وكنزيد نتعمق فيها عند ناس اخرين. دابا انا في هذا الوقت الا جيت يلاه غادي ندخل الويب من جديد، هاد الناس اللي كاينين دابا ما غيعطيوني حتى معلومه، انا ما غاديش صعيب صعيب، لان قلت المعلومة اصلا، قلت المعلومه. هادشي اللي بغيت نقول. الاختصار المفيد ما بقاش، يا غير تلقى شي حاجة مخبيه مور المعلومه، يا غتلقاه بايع الماتش هو اللي كيعطيك المعلومه، واضح؟ هادشي دابا يا ما غيبقى غير يوهمك، ما عندوش المعلومة اللي هو خدام بها، ما يقدرش يقولها، ماشي حيت خدامه، حيت اللي ذكرتها قبيل. هادو هما. وكاين زعما راه كاين الدراري اللي تبارك الله، بحال مؤخرا راه كانوا des formations اللي هما زوينين و free كاع نتاع الدراري، كاين des événements اللي هما زوينين، ولكن الخايب دابا ولا اكثر. Exact. راه دابا علاش okay، علاش واقع هادشي دابا؟ ديك الاستراتيجي ديال ال marketing اللي هضرنا عليها قبيله، ديال كتبين لبنادم شنو عندك وهذاك الشيء كامل، بنادم فهمها. وشوف، انا وليت ماشي فهمها، راه ولات démodée. Exactly، يعني كلشي ولا كيستخدمها، ولا كتستخدم في النصب ولا démodée. لان شوف، ال marketing باش كيخدم، علاش كل عام كنشوفوا اشهار جديد وكنشوفوا حاجة جديده؟ صافي، تكونسومات واحد الحاجة راه ما يمكنش تعاود تخدم مره. راه انت ال e-commerçant الا درتي créatif، راه جي واحد الوقيته خصك دير créatif اخرى، راه c'est la même chose، خص دابا créatif اخرى. Exactly، خاصني innovation، خاص شي حاجة اخرى تجي تختار عاوتاني شي حاجة جديده. علاش؟ راه غتكون كتلاحظها دابا، غتولي اي واحد، سول اي واحد دابا اللي كاين في الويب ولا كيشوف الويب، غيشوف واحد كيبيع شي cours غيقول لك نصاب، واخا ما يكونش نصاب. صح، لا ماشي ما طيشات من ذات الصندوق، راه ما طيشات هما. Yes. هذا هو الخايب malheureusement. وكاين اللي ماشي مشكل حتى في مول ال formation، راه انا هذه كنحمل المسؤولية اللي سواء انت اللي خديتي القرار انك تشري formation، هذه اول حاجة غنحملها لك. انا كيجيو عندي بزاف الدراري تشكاو لي من بعض الدراري، وكنعرف دوك الدراري اللي فيهم زوين، وكنعرف بلي المشكل ذاك الشخص اللي جا راه قال لي فلان نصاب، ويقدروا حتى يكونوا يقولوا عليه. فهمت؟ المشكل الكبير ما كاينش، كان قالها حميد المرة دري الاخر، المشكل ذاك اللي كيشري la formation، ولكن راه يكون ممكن حتى هو في حد ذاته غير مدرب، حيت هو راه تانسبيرا بالارقام وكذا كذا كذا، راه la formation راه سلف باش يدير ديك la formation على اساس امله فيها انها تبدل حياته، ويا راه la formation الا واحد الوسيلة قليله. انا دابا كنشري formation من عند عرب، دابا ودابا شاري formation من عند مغاربه، يلاه انت زيد من عند المغاربة في مجالات اخرى اللي كيقدروا يفيدوني، وما anonyme، كنخلص وكندير formation وكنشوفها وكذا، ماشي عيب اصاحبي. كنعرف داك الدري اللي غناخذ عليه نقي، غناخذ غنستافد منه شي حاجة مزيان، ولكن ما غنستناش ديك ال formation هي اللي راني ندير اليوم 1000 دولار، الا تفرجت لها غدا غنولي ندير 10000 دولار. Yes، exactly. Les formations، المهم حتى les formations في ال mindset، ماشي في ال mindset، كنشوف باللي les formations في ال mindset غيكونوا free الا تبدل هذا الشيء اللي واقع دابا في Yes. Exactly. شوف، اقدر ارجع معك ديك الكلمة اللي قلتي قبيلة، كيدوم المعقول. شوف، كيدوم المعقول هو اللي غادي يبقى. شوف، اللي خدام معقول هو اللي غادي يبقى. شحال قدك كنت تنصب على بنادم، وشحال قدك كنت كتبقى تزوق، وشحال قدك، شحال هي اصلا هي ما غتبقاش ديما كدير بحال هكذا. Donc الا كان المعقول كتجيب كدير داك الشيء، ولكن ملي كيجي الناس كيلقاو المعقول كيبقاو معاك عادي، صافي، كتبقى غادي كلشي رابح، كلشي واكل. انا عندي community راه كنبقى معاهم 7، البارح في هذا باش ما ناس راه بقيت معاهم 7 السوايع. ومازال عندي خدمة ديالي، ولكن par amour اصاحبي. وهما ما بغاوش. راه مشيت انا، الناس كيصيفطوا لي message كيقولوا لي ما جاناش الناس، واضح. هو الناس، راه الناس ماشي غبية ولا ما نشبههاش بالحيوان لديك الدرجة اللي كتوقع انت. راه الناس عندها العقل ديالها وكتفكر بها. وربما كاين اللي عنده العقل احسن من ذاك العقل اللي عندك انت. Exactly. Okay، انا نرجع معك للسؤال، سؤال هو الاخر ونهضر على comment قبيلة. خليك. نرجع معك لل blogging. Yeah. ال domaine ديالك، قلتي لي قبيلة فيه numbers اللي كبار. كي دايرين هاد ال numbers اللي كبار؟ واش بحال ال e-commerce؟ واش ال numbers ديالو بحال ديال ال e-commerce؟ هو شوف، دابا اللي كاين دابا يعني في ال AdSense arbitrage، ال number اللي كاينين ولا الارباح اللي كاينين في ال AdSense arbitrage ما كاين حتى في business اخر. هذه دائما كنقولها. ماشي غير في ال AdSense arbitrage، في ال AdSense en général، تاع الموبايل داري confirmé. ولكن باش ما نعاود ما نبقاش ندير داكشي اللي كيدار، ما بياش ال risque اللي فيه. انا راه كان عندي فلوس، وقع لي مشكل ولا عندي 0 درهم في الدور. راه عاودت القصة في ال live مع عدنان، donc ما نقول لك راه كاين كذا، راه كاين كذا، راه كاين 100% تاع ال risque وكاين 1000% تاع الربح. هادشي اللي نقول لك. ولكن دابا غنقول لك دابا حتى ديك 1000% في الربح ما بقات. دابا الا درتي 100% في الربح، صحيح كاين، ماشي ما كاينش، ولكن قليل اللي غيدير. الا كنتي عاد صعيب باش غديرها. ما ننصحش كاع بها. كنصح الا كنت غتبدي، شوف، هذه واحد ال message كنت باغي نوصلو قبيله. الشباب اللي كتخدم في الويب غير كتبع داكشي اللي كاين في الويب، غير كت consommer، واضح. في الويب راه ناس هما اللي داروا هادشي، يعني ناس انت واحد بحال دوك الناس. دائما الدراري خليو تكون عندكم واحد la vision. ماشي عيب اننا تبع الصفراوي ولا تبع واحد الشخص اللي كيهضر في واحد المجال، ولكن هذاك المجال اللي غيهضر فيه تبع فيه ناس اخرين اللي هما في l'échelle internationale. هذه مهمة بزاف باش تعرف راسك واش راك كتسابق غير في المغرب ولا راك كتسابق في الدنيا. هو انا خلاني ن changer ما بين ال arbitrage وما بين ال blogging، لان ال blogging حس البارح كنت نخاف نقول لك ال blog ديالي. ال blog ديالي شريته مع الدراري في تايلاند. نوريك blog ديالي في واحد العدد X نتاع ال trafic وم classé 36. دابا راه زاد طلع من تايلاند، دابا 35، 35 م ranké في ميريكان في واحد niche اللي فيه compétition طالع. نقولها لك وانا حاس يعني انا مول هذا. دابا انت خدام في ال e-commerce، مول شنو؟ مول store اللي فيه السلعة تاع درب عمر. خصك تكون انت هو مول العلامة X، فهمت؟ يعني انت راه الا متي راه داك store غيموت معاك، والثروة اللي عندك غتموت معاك، ولادك ما غيستافدوا والو. Par contre تكون عندك واحد ال brand ولا واحد العلامة تجاريه، واحد الخدمة نقيه، ولا واحد business. هذا الشيء كنشوفو ماشي business، business يعني tester produit، غدا يموت، كذا كذا. هذه خدمة دير بها فلوس، ماشي ما ديرش بها فلوس، mais pour moi كتبان لي level zéro. وما غتبقاش واحد العامين. ما غتبقاش واحد الوقيته، ما غتبقاش. ما غتبقاش، ما غتبقاش. غيدوم. دابا اللي نطلع brand، تلاقي الدراري تبارك الله في تايلاند راه مغاربة مطلعين brand على حقها وطريقه. قلبت عليه في انستغرام تلقاه، قلبت عليه وتلقى les reviews، قلبت عليه في فيسبوك تلقاه، قلبت عليه في تيك توك تلقاه، قلبت عليه في يوتيوب تلقاه، فيما قلبت عليه تلقاه. ال site ديالو فيه واحد العدد تاع ال trafic، في ال SEO كيطلع. هذه هي ال brand، فهمت؟ كيدير كيقول لك produit واحد درت به 600 مليون، 600 مليون chiffre d'affaires في المغرب. Delivered. خليني بديك المليون دولار اللي كت afficha في plateforme هذيك، راه ماشي هي. الناس اللي خدامه راه عارفه شنو كنقول. راه delivered 600 مليون في المغرب، هذه يعني ورقم ماشي زعما كنقولوا، راه شفتو. واضح. الناس اللي تبارك الله، كاين دراري اللي تبارك الله خدامين، هذا راه كاع ما كتشوف، شتي، هذا راه كاع ما كتشوف. فاش ما جيتو راه معاك ما شاء الله. كاين دراري، هادو من الناس اللي زعما ديك المشية ديالي مشات باطل، استفدت، تلاقيت بهاد الناس. صراحة فرحت ملي شفت كاينين المغاربة كيفكروا بهذا ال mindset. هادشي اللي كاين، سواء في ال drop سواء كذا. شكون انت؟ راك انت شكون انت وشنو درتي؟ تقول لبنادم درتي مليون دولار، فاش درتيها؟ تقول له كنت كنخدم spam، فهمت؟ دابا هذا هو الواقع، هذا هو الواقع. واش درتيها؟ هادشي السؤال خصك تسول راسك. هادشي اللي بغيت كاع الدراري يسولوا راسهم. كاين كنتي كضرب الضرب تماره، خدم في هادشي دابا دير الفلوس، no problem، ولكن خدم على ال côté تاع الصح، عطية حتى هو الاهمية ديالو و investis فيه. ال côté تاع الصح فلوسو قليله لكن مداومه. وكتبقى غادية وهي كتكبر كتنبت. Par contre، داكشي اللي كدير، اللي بديتي ديريه في 2018 هو اللي كديرو في 2023. نقدر نقول لك كنتي خدام على 10 ال produits وليتي خدام على 100، ما راه نفس الخدمه، راه كتعاود لها الشيء، واضح؟ Yes. هذا هو، ما طورتي شي حاجة ولكن ما طورتيش في ال business، غير سكيليتي في العدد تاع الموظفين، نفس الخدمة راه كتعاود. Par contre، brand كذا، كاين دراري تبارك الله اللي عندهم des brands كبار. هذه هي الخدمة اللي كنشوف انا تقدر تدوم، وهذه اللي كاينه في اليوم. It's a business، it's a business. راك قلتي راه الدراري ما كيخدموش كانه business، هو في العقل ديالو ما عندوش راه business، داخل غير باش يضرب الصرف وصافي. هذه شحال انا تهضر معايا، راه ما تقول لي شحال عندك نسيت، والله ما كنت نقدر نجاوب على هذا، كنت نحشم، يقول غير هذا شي واحد راه باغي يطلقها علينا. والله ما كنت نعرف كاع les sites اللي عندي شنو سماواتهم. اذا ما نقول لك عندي اسم X. Yes، ودابا كليتي العصا. الدراري كاين اللي كيشوف السمية كيقول لك هذا ال blog طاق نتاع الصفراوي، ها شنو، فهمتي؟ يعني هذه هي الخدمة اللي خصها تكون. دابا brand، blog brand، فين ما قلبت عليا تلقاني، وفين ما قلبت عليا تلقاني كنجيب ال trafic. وهادشي راه كياخذ خدمة كبيرة وجهد كبير وتقدر تفشل. الفلوس ديالو زوينة بزاف ومرتاح وما كاين لا تضيع، لدرجة دابا الشركات de monétisation هما كيصيفطوا لك، الا وصلت لهذا ال level، شركات de monétisation هما غيصيفطوا لك باش غتخدم معاهم. انت غتولي تعزل معاهم تخدم، ما غتبقاش تخاف ال AdSense، انت غتولي تختار معاهم تخدم. يعني صافي، حلنا les questions. راه الشباب اللي عنده شي هادشي قلت لي دابا على ال blog غادي يكون صحه. يا هادشي اللي قلت لي دابا على ال blog غيكون في ال course اللي غديرو فابور كامل. يا غنهضر، mais ما غنقولش داكشي اللي انا خدام به دابا، واضح؟ لان مازال كنطور، ولكن غنعطيك ال basique باش غتبدي كيما انا بديت، وديك الساعة لعب العود، فهمتي؟ OK، top top top. Donc الدراري، خليت les commentaires، قولوا لي كيفاش جاكم هادشي، واللي عنده شي سؤال المحمد يسولو، شي سؤال يكون ناضي spécifique باش نجاوبوا عليه، باش نتوكلوا على الله ان شاء الله. OK. OK، واش بداو كيطلعوا لك les comments ولا مازال؟ ال blogging في الرياضيات، الرياضيات في ال blogging. OK. راه يقدروا يسبونا. واحد القضية اخرى نسيت، دابا كندخل كنشوف بعض الشباب كيتهاجموا، ودرت واحد l'analyse، وهذا هو علاش شبهت، يعني اللي خلاني نوصل حتى لهاد ال degré انني نشبه الويب بالسياسه. هادشي انا كنت كنعرفو كاين في السياسه، كيقولوا فلان كيهبطوا كاع يسبوه، وهذوك اللي كيسبوه هادشي بدا. المهم بلا ما ندخل في هادشي تاع السياسه، انا عارف التاريخ ديال الذباب الالكتروني من جا، راه مات به شخص كاع تقتل. سليمان الرجولة، تحياتي خويا سليمان، هذا من الناس اللي ننصح بها النقيلات القدام اللي باقيين في صباغتهم. القضية اللي قلت دابا كندير لدرجات الواحد ما بقاش ي investir في الخدمة يطور، ولا ي investir في اشخاص يشريهم، ولا ي investir انه يدار واحد groupe، ماشي groupe، المهم ناس انهم مستاجرين عندهم 20 compte، 30 compte، كيستناو غير شي حاجة يا يمجدوك يا يطيحوا الاخر. Malheureusement، donc شتيني انا ولا شتي واحد اخر، خدم عقلك، ما تبازيش على ال review ولا les commentaires ولا اي حاجة كتقرا، بازي على داك الشيء اللي اناليزيتو انت فيا ولا في اي واحد، لان كلشي ولا ملعوب. لا لا، باقي خويا في ال AdSense، انا عندي des sites في ال AdSense، من course مليح باش عاد نولي غنبارطاجي معاكم ان شاء الله for free. راه كاين حتى تاع ال blogging، راه قلتو تاع اللي داير في تيليجرام حتى هو دابا خدام بروديوس. Thank you شباب، thank you. شوف، اسئلة تقنية ولا راس المال وكذا باش نبدي ما غنجاوبش عليها لان كلشي كاين واضح. غنجاوب على les questions على اللي يستاهلوا ان يتجاوب. الدراري ولاو كيما قلت لك كيفكر بالفلوس باش يدخل، هو راه ناس انه غيدخل بدوك نقول له مليون غيدخل يقد يخسرها كاملة. حاول انك تعرف كيفاش غدير تخدم ديك المليون قبل ما تفكر انك باش غتستثمر. الذباب الالكتروني تقريبا تلح formation، ما تضغطوش عليا الدراري، خدام انا فيها بالراحة ديالي، donc نهار غيجي وقتها غنلوح. شي course ديال شي هندي، لا انصح بها، هذيك كثار بين الفلوس، فيه الفلوس. واش خدام في risky؟ ما عارفش اخويا، انا risky من المجالات اللي ما خدمتش فيهم. شنو هو الاخطاء اللي ما كتبغيش المبتدئين؟ شوف، انا la formation راه ما غنوريكش شي علم ولا شي حاجه، راه غنوريك كيفاش تعرف تحسب المسائل ديالك باش ما تخسرش وباش ما تربحش. غنوريك كيفاش دير تجورجي داك الشخص اللي انت service ولا service confirmation ولا ال marketing digital ولا ال service، كي دير جورجي واش راه خدام معاك مزيان ماشي مزيان. غنشرح ال business اكثر مما غنشرح هو تكنيك، ومن بعد غنديطايو تكنيك. اجي عندنا ال search product ولا كيفاش نطلعوا produit من ال zéro، شنو هما البرودويات اللي طلعوا، شنو هما البرودويات اللي كانوا مزيانين وطاحوا. هادو هما اللي غنهضر عليهم. voilà، غنعطي des exemples اللي هما تاع الواقع في ال technique. ال ads، شنو غيدار في ال ads؟ لان هادو غير des techniques، راك تقدر تجيب media buyer ناضي. انا راه ما كنطلقش ال ads دابا، كاين media buyer ناضي عارف شنو كيدير. يعني ضروري تكون فايت من ديك la partie، وماشي ضروري الا كنت في واحد ال level X. المهم هذا عاود موضوع اخر. تعرف شنو راك كتجيري وصافي. انت خصك تكون عارف ال business كامل، فاهم، هذا هو المهم. ال free traffic فيسبوك خدام؟ yes of course، ماشي free، organic كيتسمى. ما هو الدورة على التليجرام؟ غنحط لكم story نتاع الدورة في التليجرام، وغنحط لكم اللي موراه story. ما تاخذش غير التليجرام شي حالات. ال live اللي مور la formation مهم اكثر من ديك la formation. المهارات تحتاج باش تطلع brand، مهارات هما مهارات. راه هادشي اللي كيتسوق نتاع ال branding وال personal branding راه قرايه. انا ما كنعرف، راه الناس كتقرا 5 سنين باش كتعرف. ايمن، تبارك الله عليك، الله يكبر بك اخويا ايمن، الله يحفظك. C'est bon. OK، free، شي واحد قال لك free traffic في CPA. CPA، هذاك ال CPA كاع كنبعد، كنصحك تبعد عليه. ماشي كامل، ولكن واحد 90% ديالو. شنو هو ال CPA؟ هما واحد ال cost per action. يعني كاين واحد الحوايج، مثلا الا هضرنا ال CPA في ال e-commerce، كاين برودويات نتاع البورو اللي ماشي مستحيل، ولكن نقدر نقولوا شبه مستحيل انك تفوتهم في les plateformes النقيين تاع ال social media بحال الفيسبوك. فملي ما غتقدر تفوتهم تما، غتمشي ديرهم في ال CPA. في ال CPA شكون اللي غيجي يخدم عليهم؟ غيجي واحد ال advertiser. انت غتكون هنا في هذه الحالة publisher، غيجي واحد ال advertiser. هذاك ال advertiser غيهز لك ال produit، غيمشي les sites X تاع بورنو ولا كذا، غيدير لك فيها l'offre ديالك وغيجيب لك المبيعه، لان هذاك ال produit كيتحط غير في هذاك، لا هو لا تاع القمار لا كذا. بعدوا على هذا الشيء الشباب. كاين عاود les offres تاع ال CPA اللي هما légal. كاين عاود نتا نقول لك télécharger application، هذاك اللي راه دار l'offre راه نقي. mais الدراري كيمشيو كيدير فيديو يكذب على الناس. الا تيليشارجي l'application راه يطلع لك النجومه في Free Fire. انا شوف شي كامل عارف، واضح؟ Yes. شنو راك كتخدم؟ واحد السؤال اللي تقدر تجاوب عليه، واحد السؤال. بغيت طاب بغير طابوله، كاين بزاف صراحه. كاين Revcontent، كاين المهم مجيد صعيب. دابا كلهم المنصات نتاع ال native ads يا تلقاها غالية لان عندها واحد عارفه راسها في كتلعب، هي مقيمة داكشي اللي كديرو، يا غتلقاها رخيصة وفيها les bots. يعني انا كنصحك الا كنتي غتخدم وعندك خدمة نقية وكتفكر long terme وكتفكر واخا تبدي تربح غير شويه، كنصحك انك تخدم ديك اللي غالية لان عندها الخصو غتخلي نصو، هذيك اللي غتخلص رخيص غيمشيو لك فلوس غير في ال bot. واحد السؤال الا قدرت تجاوب عليه. Oui. قال لك قلتي شي حاجة في ال trading كانه ماشي légal، ما عقلتش بالضبط. لا لا. لان اكثر وجهه نظر ديالك. انا هذا ماشي انا. شوف، اسمح لي حتى لا اضرب في واحد المجال ولا اضرب في اشخاص اللي كيخدموا في ذاك المجال. انا ملي ما كنفهمش في شي حاجة كنمشي نستند بواحد الشخص اللي يكون بعدا مستوى عالي. لا، حتى في الدين بزاف نتاع المغالطات كاينين في الدين اللي انا كوريجيتهم اشخاص اللي تبارك الله ما شاء الله، كنشوف الهضرة ديالهم منطقية وكن analyse. انا بحال يقول لك ابغض الحلال عند الله هو الطلاق، هذا راه ما كاينش في الدين. كاين مغالطات كثيره، ماشي غير هذه، غير عطيتك exemple. La même chose بحال دابا ال trading، ما فهمته، ما غاديش نقول كامل، نسبه قليله، ولكن ما يتداول ولا ما يشتغلون به الشباب المغربي ولا الشباب العربي فهو مش مشتبه فيه. ما غنقولش حرام، وانا كنقول مشتبه فيه. ولكن كنصحك انك تتفرج البودكاست اللي دار الاستاذ طلال مع الحلم المغربي، يعني في البرنامج الحلم المغربي، بودكاست ناضي. ولا بغيتي تزيد تعمق، راه حط la thèse ديالو فور، يعني هذيك راه خصها تتباع هذيك la thèse. حط la thèse نتاع الدكتوراه ديالو في هذا الشيء. هو راه كان كيخدم في هذا الشيء، كيف ما تجيش تجي تفهم عليه انت تقول له راك ما عارفش هذه. هو راه دوز سنين في هذا الشيء، وتبارك الله راه واحد ال profil اللي كبير، يعني راه واقيلا خدم في داك الشيء احسن ما كتخدم انت، وعطاك ها شنو كاين، ها شنو كاين. بغيتي تبقى خدام بالعاطفه وكذا وتقول راه غتكذبوا، واضح، يقول لك من حرام ضرب كلشي حرموه، ولا بغيتي تقول بلي هادشي راه معقول اللي قالوا، غنسويتشو، ربي يقدر يسهل عليك. شوف هادشي تاع ربي يسهل عليك. شتي انا لما ندخل الويب كنت موظف وكنت غندير كريدي نشري الدار، هادي ما عمرو ما قلتها. كنت غنكريدي نشري الدار، المهم داك الكريدي كان غيتقام عليا ب 120 مليون. صافي، la banque كانت accordات لي، خرجوا معايا، شافوا الامور كانت ميسره، ما نقولش ميسره، ولكن واحد السيد من العائلة ال plan كذا. المهم داك الشيء مضبوط، غنبني، كنت غنبني. مشيت للدار، واحد النسيب ديالي ما بغانيش ندخل في هذه الحرب، ومسكين ما بغاش يقول لي يعني باش انا ما، حيت شافني intéressé وكنجري وكذا، ولكن هو حسيت به انه ما باغينيش ندير داكشي، باينة فيه، ولكن ما قال لي والو. مشيت غير للدار. هو شنو قال لي؟ قال لي سؤال واحد، قال لي حسب هذاك الشيء اللي غدير معاك البنكه وداك الشيء اللي غتاخذ والقيمة وداك الشيء فوقاش غيكمل الكريدي، وقيم الدار. شوف السؤال كي داير، وقيم الدار ذاك الوقت اللي غيسالي الكريدي، واش غتكون تعادل داك الشيء ولا ما غاتعادلش؟ la calcul، ال maths، يعني واش غتخرج رابح في لاف. مشيت حسبت شحال لقيتها دير معايا la banque، دي معايا 120 مليون اخرى. 240 مليون. ديك الدار وقيله ولادي كانوا يورثوها ما غتوصلش 200. كيف لقيت l'affaire خاسره وما درتهاش. شوف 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 الحكمه، ما درتهاش، بقيت مكمل. نهار بغيت ندخل الويب كنت خاوي، كنت داير كريدي تاع الدار، ما نقدرش ندخل نفتح في الوظيفه. ديك الصيده اللي كاين. شوف شوف، الحرب مع الله ما كتدخلش فيها، ربي كيحلك بيبان. هذا هو زعما هذا exemple ديالي. قصة واعرة واعرة واعره. هادشي اللي كاين. donc انت حسابك وعقلك، راه الا بغيتي من تحللها راك غاتحللها، بغيتي تكون واقعي مع راسك راك غتقول نشوف حاجة اخرى. السلام عليكم. حاجة اخرى تريد، واش الا متي ولا وقعت لك شي حاجة ومرضتي ما بقيتيش كتخدم، واش هذاك الشيء اللي راك كتخدمو غيبقى يرد الفلوس؟ واش مرتك غتلقى؟ راه الله يستر، غير متي في شي بلاد راه مرتك ما غتلقاش حتى كدير تجبد دوك الفلوس باش تديك للبلاد اللي انت فيها. هادشي كنت كنفكر فيه انا داير، فهمتي؟ وهادشي راه malheureusement في كاع الدراري. واش انت هادشي اللي خصك تفكر. Par contre الا كانت عندي brand، راه الناس خدامه، راه كتجيب لي الفلوس. قالوا la banque تمشي للمدام كذا، راه وكالة ولا كذا، وراه غتجبد داك الشيء نقي. Top top top، good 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 good. هذه هي الفكره. كايناش عند الدراري تاع الويب، كاينش هادشي عندهم. سمعوا الدراري، هادشي راه مهم. سمعوا الدراري، هادشي راه خارج من expérience. تفكر فيه وانت وقلبك. السلام عليكم. IPTV la même chose، IPTV حرام، انا نتحمل المسؤوليه، واللي كينصح الدراري يخدموا ال IPTV خصو يمشي للحبس. هذا الشخص الكبير في الويب اللي كينصح الدراري يخدموا ال IPTV وفيه الفلوس، راه خص تدخل beIN Sports تشكي بيه وتصيفطو للحبس. Okay. هذوك اللي tools ليه، شي واحد سولك على شي tools هضرتي عليهم، je pense. Tools ما عرفتش. قال لك خويا عافاك، هذوك les tools اللي هضرتي عليهم تقدر تعرف بهم اي حد شحال كيدخل، شنو هما؟ ما غنعرفوش شحال كيدخل، بصح كنعرف شحال تاع الناس كيدخلوا عنده. وفي ال calcul نتاع ال business، انا مثلا في ال arbitrage تقدر تقول لي نعرف غير تعطيني غير ال domaine ديالك، غنعرف شحال عندك تاع ال trafic، غن calculer شحال كتقدر estimation شحال تقدر تكون تدخل ما بين وبين. واضح؟ الا كنتي كاع ما. عيان غير شحال تكون تدخل، ولا كنتي مزيان غير شحال تكون تدخل. انا نعطيك la même chose في ال e-commerce، la même chose، انا نعطيك عيان ونعطيك ال max تاع داك ال nombre اللي كيدخل عندك، باش غادي نعرفك شحال كتبيع وشحال livré ت وكذا. لا يمكن سواء الا اخترقت ديك الشركه. شي idée على ال search feed arbitrage، search feed؟ هو شوف، احسن search هو ال manuel، وكاين شركات اللي تقدر دير بهم هذه الخدمه. كنت partagé ت معكم AffBank for free، هي احسن وحده تخدم بها. Okay، blogging بال AI؟ بال AI هو ال blogging تاع دابا. C'est bon. ال Pinterest still working، ال Pinterest مازال خدام وبالجهد، واضح، بالاخص دابا. طيب، عرفت شكون اللي دخل دابا؟ يعني هذا من الناس اللي هذا حتى هو من الناس نتاع، هذا ماشي zéro، هذا راه من ال version تاع قبل ال zéro، ال moins un. قدام. قدام، هذا هو الاول اللي مشى لتايلاند في الدراري نتاع. تبارك الله، تبارك الله. كاين في البرازيل دابا، كاين في البرازيل. So شي واحد قال لك واش نقدر نكتب article كامل بال AI بلا ما نغير فيه والو؟ Yes، no problem، واخا تكتبوا no problem، ما فيش copyright، حتى جوجل ما كتقول لك والو. دابا جوجل كتحاسبك على حاجة واحده، كتحاسبك على ال user experience، داك ال user اللي دخل قرا ال article، واش bounce rate كيف، يعني واش بقى بزاف، واش خرج مشى ل site اخر، واش كذا، واش بزاف نتاع الامور. يعني الا كان عندك ال bounce rate عيان، راه عندك ال user experience عيان، يدل على ال content عيان. صافي، هادشي اللي كاين. اللي ولا دابا واش كاين احسن من انزيدو ثلاثة الاسئلة خويا محمد. مرحبا، مرحبا، مرحبا. Okay. واش كاين احسن من جوجل AdSense؟ واش كاين احسن من جوجل AdSense؟ هذا سؤال زوين. في الفلوس كاين، ولكن كتلقى ال AdSense مزيان، ولكن كاين ما احسن، كاين، ولكن خصك تكون واصل واحد ال level. ال AdSense فاش زوينه، تقبل عليك وانت ما عندك والو، وغتكون ال result ديالها رقم زوج من هذا الشيء اللي كنقول لك. Mais اللي فوق منها خص ال minimum يكون عندك 1 مليون visiteurs في الشهر، يعني تكون واصل واحد ال level. هادي الله يكبر بك اخويا، الله يكبر بك. واش كاين احسن من جوجل؟ Ezoic؟ لا، ماشي Ezoic. ملي توصل المليون جي شريها معايا، انا نعطيك الشركه بلا ما تبقى تسول. صافي، من الاخر. بان لك في l'agence marketing؟ مزيان مزيان، projet واعر، ولكن خصك انت تكون ناضي باش ما تبقاش تدير الناس فلوس هاد spend ي وما تجيب لهم والو. شي نصيحة بخصوص ال limite؟ هو شوف، ال limite سالينا الموضوع ديالو. ال limite، اللي غيجي يكذب عليك يقول لك كاين شي solution راه غير غيكذب عليك، واللي غيقول لك حيد DNS ولا توقعات خزعبلات كنا كنكذبوا بهم على راسنا باش كذا، ما كاين حتى حاجة فيها المنطق واضح. اللي كاين la solution هو قانونية و légale، وهي احسن solution تاع ال limite. جوجل ولا اي شركة مخولات لك، بحال دابا ال AdSense مخولات لك ان ال site ديالك اللي كتخدم به مع compte نتاع ال AdSense، عندك الحق دير فيه يكون approuvé وتخدم به بزاف نتاع les comptes، يعني compte A B C D F، واضح، يعني بزاف نتاع les comptes. فانت ال limite غيخدم لك، غيجيك ال limite في هذا ال compte A، غتحيدو غدير ال compte B، غتحيدو غدير ال compte C. راه Hespress الا دخلتي دابا عندها غتلقى عندها بزاف les ID publisher نتاع جوجل، خذها غير من هنا. Okay، طب ما رايك في كراء space في website بدل AdSense؟ كراء space. كيف؟ انا قريت لك السؤال، قال لك ما رايك في كراء space في website بدل AdSense؟ غلط السؤال، يا شي علم انا ما نعرفوش، ما فهمتش السؤال. Okay، donc غيكون غلط، donc عاود سولو. لا، يقدر نكون انا في حاجة ما نعرفهاش، ماشي انا wow، انا ما عرفتش. فهمت، donc عاود سول السؤال ديالك وبشي طريقه اخرى باش يقدر يفهم. كيفاش طلع ال domain authority ديال l'article de français rapide، de façon rapide l'autorité؟ ما كاينش شي حاجة فيها ال rapide، كاينه الخدمه. هذا هو ال mindset اللي ما خصهاش تبقى اصلا. Okay، زيد. زيد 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 شي سؤال. كراء مساحة اعلانيه، دابا فهمت السؤال ديالك. هاد باش توصل level انك تكري واحد ال banner وكذا، راه خصك توصل لواحد ال level. ودابا sinon غتكري ال banner لواحد السيتات اللي بحال، نقول سماواتهم، ولكن بحال الشركات اللي كاينين دابا في ال foot معروفة نتاع القمار، ولا هذه اللي كيروجوا لها الدراري في القمار، ولا اللي ما غتقدرش دير ال advertising، غتجي تخدم غير مع دوك اي واحد. هادشي اللي كاين. mais باش دير الاشهار كوكا ولا ايكيا ولا، راه خصك تكون واصل لواحد ال level، فهمت؟ شي نبدا على تحديث طابوله تابو. هضرتها في ال live، داك ال live اللي غن publier معكم ال link ديالو نتاع شي واحد راه يكون في الدراري اللي يحوا في يوتيوب، راه هاضر عليه، على كل شيء، على شنو كيفاش تخدم به هذا. كاينه شي حاجة سميتها ال ADX، قال لك شرح لينا ال ADX. كاين ال ADX. ال ADX بين الحوايج اللي، حيت دابا كاين شوف بزاف تاع الدراري كيبيعوا مثلا les comptes ADX ولا مع شركات. ال ADX كان زمان هذا هو مزيان، ولكن باش انت بادي وتخدم بال ADX ماشي لا يمكن، ولكن راه هي كتخربق. OK، ça marche خويا. خويا محمد، الله يبغي يعاود يسالي عاوتاني، راه سالات الساعة الثانيه. اه، غيقدر يوقف. donc راه درنا جوج سوايع دابا، جوج سوايع غادي هزت بالزربه، ما حسيناش. والله ما حسيناش بها. شكرا بزاف خويا محمد على الوقت ديالك وعلى ال value اللي partagيتي، وهاد الهضرة اللي قلتي راه هضره اللي مهمة ديال بصح. الدراري اللي فهموها راه فهموها، OK، اللي فهموها راه فهموها. الدراري ما تبقاوش مقلوب عليكم القفه كما كنقولوا. فيق شويه، وليت خدم عقلك، وليت analyser، وليت تسمع ديك الهضرة اللي كتقال و analyserها. ما تبقاش تخدم غير ال émotion ديالك، خدم غير الاحاسيس ديالك. la même chose حتى الدراري اللي خدامين في الويب حتى هما غيوليو ي partager وشنو هما الاخطاء وكيفاش كنحلوهم وكذا، هادشي اللي خصو. Yes. Donc شكرا بزاف مرة اخرى خويا محمد. لك الكلمه، كلمة اخيرة للدراري. كلمة اخيرة اخويا هي الله يسهل على كل واحد، والله يوفي لكل واحد شنو كيتمنى، لما فيه الخير، يعني اللي هو ولا المجتمع ولا الامة كامله. الله يسهل على كل واحد. وكنظن ان الا خدمت واحد الخدمة زينة ومعقوله، ربي ما غيضيعكش، ربي ما كيظلم حتى شي واحد. يعني ما غتكونش انت خايب باش ربي غيظلمك، الا الا كنتي خايب. وربي راه ما كيظلمش، راه كيعطيك داك الشيء حيت انت خايب، حيت انت اللي ما درتيش. واضح؟ والارزاق بيد الله، يعني حنا عاود كنديروا السبب والرزق هو الله. ربي راه داير لك رزقك، راه دايرو لك. ما دايرو لكش هو عارف علاش ما راهش دايرو لك، يقدر يكون دايرو لك حوايج اخرين ولا. وهذا الشيء اللي كاين. والله ما نقولش الله يعفو، ولكن نتمنى ان الويب ما نقولش يبقى كما كان، ولكن يولي حسن حتى كما كان. هادشي اللي كاين. الله يسهل. الله يحفظك، الله يحفظك. وحاجه اخرى، فانا اللي عليا غنديرو، يعني عارف هادشي اللي قلت même في هذا ال live غير فتح لي بزاف نتاع الصداع، فانا يعني تاع الصداع، donc داكشي كامل اللي كنقولوا انا عارف باللي كاين هو حقيقه، والناس دابا في الهضرة ديالي راه عرفاتو باللي حقيقه، حتى هو اللي غيوقع لي مع الصداع عارفو باللي حقيقه. donc هذا يكفيني، الحمد لله انني ما كيعطيني حتى شي واحد، ما واقف على حتى شي واحد. اللهم لك الحمد في حد ذاتها نعمه. حاجة اخرى، وعد ديالي انني غنبدا نخدم على ال content وغنحارب هذا الشيء اللي كاين، وهذا امانه يعني في الرقبة ديالي غنديرها. غنحارب هذا الشيء اللي كاين وغنعطي على قدر الاستطاعة ديالي ان تبقى الامور كاينه، وغدا ملي يجي ولادنا يلقاوها كما لقيناها حنا على الاقل. هادشي اللي كاين. بارك الله عليك. Top top. شكرا بزاف، شكرا بزاف خويا محمد مرة اخرى، وان شاء الله مازال جاي غير الخير، كما ديما جاي غير الخير ان شاء الله. OK، شكرا بزاف خويا محمد. شحال عندك الساعه؟ يلا غيبدا عندك. عندي يلاه 9 الليل عندي يلاه. لا، راه الوحدة دابا. OK، donc شكرا بزاف وليلة سعيدة خويا محمد. غتسجلوا ياك؟ حيت غالبا هاد les questions غيجيوني بزاف. غتسجلوا ال live؟ Yes، غادي. غتسجلوا، وديك الساعة لوح لي ال link والدراري يشوفوه، والله. ضروري ان شاء الله. يلا خويا محمد، تقدر تمشي. شكرا بزاف وليلة سعيده. OK، عارفين شنو غادي نديرو ياك؟ قولوا لي كيفاش جاكم هذا ال live، confirmiو ليا كيفاش جاكم ال live، باش نمشي للناس ولا مرتاح. كنمشي نعس والضمير ديالي مرتاح، حيت ما كنقدرش نعس وانا ما درت شي حاجة زوينة في النهار ديالي. Donc خصني نعرف ال value اللي دار، واش دار شي حاجة اللي مزيانه فيها impact اللي مزيان، باش نعس وانا مرتاح. حتى لا حلمت، حلم شي حلمه اللي مزيانه فيها الفلوس ولا فيها شي. Confirmer لي كيفاش جاك ال live. ناضي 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 ناضي، top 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 top، exactly. سيد ناضي، راك سمعتي الهضرة اللي قال. Okay، قال ال reality، قال الحقيقه. Okay، قال الحقيقة اللي خاصها تتقال والحقيقة اللي ما كيقدرش يقولوها بزاف ديال الناس، ولكن هذا هو الهدف ديالنا حنا، وهادشي هو علاش كنديرو حنا في هادشي كامل، هو باش تعرف الحقيقة وما تبقاش مقلوب عليك القفه، واللي جاي يدير لك رزقك واللي جاي يدير لك عقلك واللي جاي ينصب عليك. باش تعرفوا واحد الدراري ال plan، واحد الحاجة واقعه دابا في هاد الويب. عرفتي نتوما كيفاش كيشوفوكم الناس اللي كيبيعوا شي حاجة reality؟ راه كتبانوا لهم بحال شي حلوه، شي كيكه، وكلشي باغي ياكل منه. Donc راه كيديروا كلشي باش ياكلوا ديك الحلوه. Donc انت باش ما تكونش easy، ولي تخدم هذا، ولي تخدم هذا، هذا ديالك ولي خدام. كت analyser، كتسمع شي هضره ماشي كت consommer يا صاحبي، ماشي كت consommer. كتسمع هاد الهضره، okay، اجي ندير pause. هاد الهضرة واش مزيانه ليا؟ واش انا دوك الجول اللي حاطهم في حياتي، هاد الهضرة اللي تقالت واش مزيانه، غتعاونني نمشي في هاد الجول ديالي؟ If yes، الى it's okay، accepter يها ونمشي نعاود نقلب عليها. الى لا، ما عندي ما ندير بها. Okay، ما تنتقدو ما ديري حتى لعبه. خذ من عنده داكشي اللي غادي يفيدك وخدم به، داكشي اللي ما غاديش يفيدك خليه الله يعاوننا ويعاوننا. هذا plan باش ترد البال لي. هذا live ناضي بزاف، top. داك السيد حكيم good، الحمد لله. Okay معلم، يعطيكم الصحة، ناضي كيما تقولوا، top، واعر واعر، وخا جيت معطل. Okay، ان شاء الله فاطمه، غادي يوليو مجتمع واعر وكاع الناس غادي يوليو بحال هكا. هاد التفاهة اللي كتشوفوا، وهاد التخربيق، هاد الحليوات اللي كتشوفوهم دابا، كلشي غادي يمشيو، كلشي غادي يموتوا. حنا اللي غنقتلوهم، حنا اللي غنصفيو عليهم. قاع اللي بغى يوقع، كاينش المشكل. كما قال دابا محمد، راه ما خدامينش لينا حنا، راه مازال غيجيو ولادنا وغيجيو ولاد ولادنا وغيجيو ولاد ولاد ولادنا. Donc دوك الناس اللي غيجيو من ورانا خصهم يلقاو شي حاجة اللي مزيانه، وحنا المهمة ديالنا فوق هاد الارض هي نرجعوا هاد الحاجة تولي مزيانه. صافي، هادشي هو اللي حنا دابا خدامين يعني في هاد البلانات كاملين. Good luck، keep going. Okay، donc it's good، it's good. راكم شفتوا كلشي بعينيكم. لوحدة الليل هادي احنا مازال في ال bureau. Okay، وحدة الليل احنا مازال في البيرو، مازال دايرين معاكم live باش تفيقوا، باش تفيقوا. Okay، باش تفيقوا، الله يرضي عليكم. ومازال ان شاء الله الخير، هذه غير البدايه. راكم غتشوفوا في ال flyer اللي تحطات ديال ال live الفوق، ما بقاتش كتكتب ال e-commerce ديال بصح. كانت كتكتب ال e-commerce ديال بصح، دابا ولات كيتكتب الويب ديال بصح. Okay، دابا ولا كيتكتب الويب ديال بصح. هضرنا على ال e-commerce، قلنا الحقيقة ديالو، قلنا ال reality ديالو. جاو ناس les sellers خدامين ك e-commerçants كيبيعوا وما كيبانوش في ال social media بزاف، بارطاجاو شنو كيديروا، شنو الاسرار، وشنو اللي غيخدم ليك واللي ما غاديش يخدم ليك. طرقنا ديك المسمار ديال ال e-commerce، طرقناه. راه دارت فيه تقريبا اكثر من 43 live، دارت كاملة غير على ال e-commerce مع ناس اللي مختلفين. المسمار ديال ال e-commerce شديناه طق طرق. دابا باقي لنا الويب بصفة اللي عامه، les domaines بصفة اللي عامه. الاخرين حتى هما كيشد. دابا يلاه حطينا لهم المسمار ديالهم بحال هكذا. اول live هذا طق، اول live، اول ضربه على المسمار هي ديال الضربة في هذا ال live هذا، وغيبقى حتى هو كيضرب كيضرب كيضرب، صافي حتى الاخر ديالو، ونشوفوا فين غتخرج حتى هي. مدبرها حكيم. Okay، يلا تهلاو في راسكم، good luck، ونشوفكم ان شاء الله في des lives اللي اخرين، ونشوفكم مع ناس اخرين اللي تا هما غيجيو يبارطاجيو معاك ال knowledge ويبارطاجيو معاك اللاصق اللي خاصو يكون. و just انت اللي غادي تعرف وجد العقيل ديالك واش هو لقاو ستيلو ونوطي ليا داكشي اللي كيدار وقال عليه. راه ال live اللي كيدار، باش تعرف ال live اللي كيدار راه ما كيكونوا موجدين ليه وما عارفين علاش كنهضروا لا والو، directly كنطلعوا كنبداو كنهضروا. صافي كنطلعوا بحال اللي كنهضروا. السيد ملي كنكون كنهضر معاه طالع معايا في ال live، راه بحال اللي جالس معايا في قهوة وكنتناقش انا وياه. donc راه ما كيتخبى والو، ما كلشي كيكون عندك، وما كاين لا داكشي مستريكتوري لا تخربيق، ما كاين لا غنهضروا على هذه لا على هذه لا هذه. كنبداو كنهضروا، انت كون ready، الورقه، ستيلو، باش لما دير save تكون واجد و تشد دوك ال information تخدم بهم، وسير الله يسر ليك والله يسر الامور. okay، يلا تهلاو، الله يعاونكم، ونشوفكم ان شاء الله في live اللي اخرين.